أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر
ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا.
أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر
ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا.
أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر.